اسلام شفت البروجكت اللي هم عاملينه فكره ان انا اللابتوب بتاعي انا ببعته كل شويه يتصلح والله كل شهر تقريبا الراجل بيكسب مني مكاسب مش طبيعيه بيكسب مني مكاسب مش عاديه وكل الداتا بتاعتي بتروح كل حاجه بتتمسح ففكره ان انا يبقى عندي حاجه زي كده فعلا حلوه جدا واكيد انا اول واحده هستغلها بس هضيع الشغل ثانيه لا ده اقل من ثانيه انا اتصدمت شكرا ليك